لو الحكاية فيها إن فيتو. بتحلل كافة الأرقام اللي موجودة داخل الموازنة، وبنرى أن هدف معالجة عجز الموازنة اللي حطاه الحكومة هو هدف نبيل في حقيقة الأمر، ولكن المشكلة الرئيسية هو من سيدفع فاتورة معالجة هذا العجز. يبدو أن الحكومة متجهة نحو خفض الدعم على السلع والخدمات وأسعار الكهرباء والغاز وزيادة معدلات الضرائب وفرض ضريبة القيمة المضافة. كل ده هيؤدي إلى ضغوط على أصحاب الدخول الثابتة اللي هم الموظفين، اللي هم سواء كان قطاع خاص أو قطاع عام اللي ليهم أجر ثابت شهري. الكلام ده بيحملهم ما ليس طاقة به، وفي نفس الوقت بيدي للأغنياء دعم واستثناءات وحوافز بتزيد الفقراء فقرا وتزيد الأغنياء غنى، في حين أن أمام الدولة فرصة كبيرة جدا لزيادة الموارد غير السيادية بتاعتها، اللي هي الموارد الناشئة عن النشاط الاقتصادي واللي بدأت الدولة تحاول أنها تنسحب منه، وأن ده هيؤدي إلى يعني خلق موارد إضافية ممكن أنها تمول عجز الموازنة. وفي نفس الوقت يجب أن تسعى الدولة إلى منع التهرب الضريبي ووضع ضوابط ووضع سياسات وإجراءات بتمنع الاحتكار وبتمنع الفساد، باعتبارهم مكونين بيؤدوا إلى التخلف وبيؤدوا إلى ظلم اجتماعي لقاعدة كبيرة من الشعب المصري. آخر حاجة هو إن إحنا شايفين وأحد أسباب رفضنا لهذه الموازنة أن هذه الموازنة غير دستورية، لأنها لم تغطي الجانب أو ما نصت عليه مواد الدستور من المادة 19 والمادة 20 والمادة 21 والمادة 23، المواد اللي خصصت نسبة 10% للإنفاق على التعليم والبحث العلمي والصحة. أرقام الحكومة في الموازنة خلفت هذه الحقيقة، فنلاقي مثلا أن على الرغم أن حجم الناتج القومي الإجمالي في مصر بيبلغ حوالي 3.2 تريليون جنيه، إلا أن الإنفاق على الصحة في هذه الموازنة بيبلغ حوالي 49 مليار جنيه، وهو ما يمثل 1.5% من حجم الناتج القومي الإجمالي، في حين أن المادة بتنص على أن الإنفاق على الصحة لابد أن هو يكون 3%، وبالتالي هناك عجز واضح. ناهيكم بقى على أن ال 49 مليار المخصصة للصحة في منها 29 مليار أجور، معنى كده ان حوالي النصف، اكتر من النصف مخصص للاجور. لما اجي اشوف على الشباب والرياضه، وهذا القطاع مهم في ظل مواجهه الارهاب، المخصص ليه 32 مليار جنيه، منها حوالي 24 مليار اجور، يعني بالظبط 8 مليار اللي هي موجهه للشباب. على مستوى التعليم عندي موجهه للتعليم 104 مليار جنيه موجه انفاق على التعليم، وهذا بيمثل تقريبا حوالي 2% من حجم الناتج القومي الإجمالي، أي نصف اللي نصت عليه المادة 19 من الدستور. النفقات اللي هي 104 المخصصة للتعليم، 104 مخصصة للتعليم، 85% منها أجور. معنى كده لما اتكلم عن التدريب، لما اتكلم عن التحديث، لما اتكلم عن مواكبة العصر، أنا بتكلم هنا عن تعليم ملوش علاقة بالتطور وملوش علاقة بالمتغيرات المحيطة بينا. اللي أوردت الموازنة أيضا رقم الإنفاق على التعليم مجمع، ما فصلتش ما بين التعليم والتعليم الجامعي، في حين أن هناك نص دستوري بيتكلم على 2% من حجم الناتج القومي لابد أن هو يخصص للتعليم الجامعي. 5. مفيش مخصص ولا جدول واضح للإنفاق على البحث العلمي، رغم أن في نص المادة 23 من الدستور بتحدد 1% من حجم الناتج القومي يجب ان هو يوجه للبحث العلمي. الكلام ده ما حصلش في الموازنه. اخر حاجه ان مخصص قطاع الشباب والثقافه والشؤون الدينيه، 3 قطاعات من اهم القطاعات اللي بتضمن الامن السياسي والاجتماعي لمصر. ال3 قطاعات دول مخصص ليهم 31.8 مليار جنيه، في حين ال 31.8 مليار جنيه المخصصين لل3 قطاعات دول
حوالي 23 مليار مخصصين للاجور لهذا القطاع. يعني هذا القطاع اللي فيه 3 قطاعات من اهم ما يمكن، 8.5 مليار جنيه هي قيمه الانفاق الموجه لهذا القطاع، واللي هو هياخد التدريب والتطوير والتحديث. احنا بنرى الاتي: هذه الموازنه موازنه غير دستوريه، تخلت بالتزاماتها امام الدستور اللي اقره الشعب المصري، وفي نفس الوقت احنا بنرى ان هذه الموازنه اطاحت بطموحات الشعب المصري اللي عمل ثوره 25 يناير ومخته الثانيه في 30 يونيو، وان هذه الموازنه بشكلها الحالي بتكرس الغنى للاغنياء وتكرس الفقر للفقراء. واعتقد ان هذه الموازنه لابد من مراجعتها في اطار اهداف الشعب المصري اللي اعلنها في ثوره 25 يناير والموجه الثانيه في 30 يونيو.